عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مرحبا بكم في قناتي، في قناة شوت فاطمة المغربية. اليوم ان شاء الله اخوتي الغاليين جي نشارك مع خوتي الحريشه حلوة. بسم الله والنبي رسول الله، يا ربي تقوي الخير يا مولانا. بسم الله. عندي كاس ديال سنيده، كاس ديال سنيده. عندي هنا بيضة وحده، عندي هنا قشور الليمون. دائما اخوتي كنشارك معكم الحرشه مالحة، دابا غادي نشارك مع اخوتي الحريشه حلوة في الفران. نخلط السكر وقشر الحامض وبيضه. نخلطها مزيان باش كتخلط ليا القوام. غادي ندير كاس ديال الزيت، كاس ما عمرشي بزاف، ربع كاس. عندي هنا كاس ديال الحليب عامر. عندكم الحليب ديروا في هاد الحريشه، ما عندكمش ديروا الليمون، ما عندكمش الليمون ديروا الماء. هاد الحريشه كتجي غزاله حلوة. لما تذوب سنيده كنخلطها مزيان باش ما تبقاش سنيده محببة بحلوه. هاد الحريشه اللي غادي ندير دابا غادي ندوز للسميده. الخليط ما تقصحوهاش بزاف. السميده على حسب الخليط. السميده خليوها دائما خفيفة، غادي نخليوها واحد 10 دقائق ترتاح. جوج خمارات هذه السميده دائما خليوها خفيفة، لحقاش ملي كنخليوها ترتاح راه كتشرب المقادير ديالها، ما كتبقاش خفيفة. كنخلطها مزيان المحبين ديالي. انا كنخلط وانا كنزيد شوية شوية بشوية ديال السميده باش ما نقصحش الحريشات ديالي، دائما خليهم خفيفين. صافي دابا الصلاة على النبي، غادي نخليها بحال هكا خفيفة وغادي نغطيها ونخليها تشرب ديالي. دابا كنكورها وكنديرها في السميده وكنحطها بحال نكورها مزيان هكا وكنلويها في السميده وكنهزها وكنحطها في الطاوه. هانتوما الكريسات قداش كندير، غير صغيورين، راه كتنفخ مع الخميره كتخمر تبارك الله. انا مازال الصلاة على النبي كنكور غير صغيرة هكا، ما تكبروهاش بزاف بحال هكايا. ايوا كنقادها مزيان وكنحطها في الطاوه. هانتوما المحبين ديالي بحال هكايا كنديرها. الصلاة على النبي كلها غادي ندوزها بحال هكا ان شاء الله الرحمن الرحيم، وغادي نطيبها. وملي غادي نطيبها ان شاء الله نشاركها مع خوتي. اخوتي الحريشه قديتها مزيان، درتها في الطاوه تبارك الله، قرصتهم غير كورتهم هكا وحطيتهم، لويتهم في السميده وديرتهم في الطاوه. ملي غادي نسالي ان شاء الله نشاركهم مع خوتي. في الفران غنديرهم من تحت يتشقوا ويطلعوا شوية، عاد غنحيدهم ونديرهم ان شاء الله الفوق هنا فين غندير الطاوه. وهنا دابا راه درتها لتحت حتى كتفرقع الحريشه. خواتاتي ملي درت الطاوه لتحت هي بدات كتشق تبارك الله. دابا راه غادي نديرها الفوق. ملي غادي نديرها الفوق ان شاء الله كتحمر الحريشه كاملة وكنحيدها. نتوما كتشوفوا الصورة قدامكم. ديالي جات غزاله مشقوقه وجات طيبة حمراء تبارك الله غزاله. هانتوما كي دايرة الحريشه الصغيرة جات زوينة، وعودوا ديروها في المنزل ديالكم. الحريشه ديال الحريشه حلوة ما تستغناوش عليها، جات غزاله. وهادو تا هما الكريصات درناهم الكاسكروت تا هما مع الحريشه تبارك الله الكاسكروت. هانتوما كتشوفوا المحبين ديالي الصورة قدامكم. نتمنى الفيديو ديالي يكون عجبكم، وديروا لي لايكات، التعليقات ديالكم الزوينات، واحد abonné الله يسهل عليكم، عواشركم مبروكه وراكم مشكورين والشكر لكم بزاف.